لما تطلع كده عبال بره كده. لا يا عم لحسن نتمشي يا عم ولا حاجة، احنا هنا كده في البيت. المهم بص ده بيعمل ايه ودول بيعملوا ايه. تصدق ده تناقض رهيب. يعني بص يعني سبحان الله. لا هات المنظر كله يعني فانت شويه بس. ده تناقض رهيب يعني. عشان كده الناس كلها مرات تتفرج عليها. طبعا زي ما حضراتكم شايفين. ده بص كده الاثنين ظاهرين مع بعض. يعني شايفين على شمال الصورة ده بيعمل ايه وعلى يمين الصورة دول بيعملوا ايه. مش عارفين ايه. وعلى شمال الصورة ده هيروح لا فين بس بالظبط. بالظبط كده. ده يروح ارض الميعاد والتاني يروح اوعى يا بت اوعى يا بت خلاص. ده بس حاجة غريبة أوي. حاجة غريبة، أنا أول مرة أشوف المنظر ده.